السلام عليكم. مرحبا بكم في جزء جديد من قصتنا. مشينا نط باش نكتشف حتى بان ليا بلي وقفوا غير باش يستراحوا، يمكن غيباتوا في هاد البلاصه. بان ليا هذيك هي الفرصه، غير ينعسوا وخاصني نهرب. ولكن بقيت كنتسنى حتى حسيت بهم نعسوا، ولا السكات والسقيل. المهم بغيت نهرب، ولكن من زهري حسيت بلي راه كاين اللي عاسين ومازال فايقين. المشكل واحد كان حدا الكاميو، بان ليا مازال فايق. قال لي الكامل هو هكاك، واش هذاك بنادم ولا روبو؟ بقيت هكاك حتى طلع لي الدم، كان فيا العيا والجوع. رجعت لبلاصتي ونعست، ما عندي ما ندير. فقت على الكاميو وهو محرك، كان مازال ظلام ولكن فقت فيا البولة. كنت غادي نتفرقع تماك، ما قديتش نصبر ودرتها غير تما. عاد حسيت بالراحة. نهار كامل عاوتاني والكاميو غادي، والجوع عاد ما كيزيد فيا، وعاد ديك الحرارة اللي ما قادرش نستحملها. وصل الليل وانا غير كنعاني، وهادوك وقفوا عاوتاني باش يرتاحوا مرة اخرى. يومين ومازال ما بغاو يوصلوا، وخا نكونوا غاديين لاخر العالم. ديك الليلة ما حاولتش نهرب، بقيت في بلاصتي. كان فيا الموت ديال النعاس. فقت سلاح عند وجهي. هاد الموت ما بغاتش تجي خلاص. خرجت من داك الكاميو دايخ فيا الموت ديال العيا. الحاجة الوحيدة اللي قادر ندير هي نوقف على رجلي. كاع طاقتي مشات، التفكير ديالي كان محدود. هبطت من الكاميو دايرين بيا بزاف د الرجال وكلشي هاز السلاح وكيشوفوا فيا. كيف توقعت انا في الصحراء. دخلوني من واحد الباب كبير وكانوا بزاف د الرجال كلشي مسلح. كانت ديك البلاصة دايرة فحال شي حبس، واسعة بزاف، والبيوت والبيبان بزاف. ربطوا لي يدي، بقيت غادي معاهم بحال شي واحد غادي بيه للحبس. طحت على ركابية كنشوف في السما مني الشمس والحرارة، وكل شي واقف عليا، حتى واحد ما هضر معايا. جا واحد باينه فيه شي حاجه في ديك البلاصه، واحد دفعني ونط، بقى جارني وبعض المرات كيدفع فيا، حتى دخلت لواحد البيت وسدو عليا. كان الباب من الحديد وكامل ظلام وبارد، فيه ريحه خايبه. بقيت فيه شحال. بعض المرات كانوا كيجيبوا لي الماكله، كنت كناكلها في الظلام وما عارف شنو هي. داكشي معجن. واخا هكا كنت كناكل حيت كان فيا الموت الجوع. ما عرفتش شحال وانا تماك، دازت مده طويله. ما كنتش كنعرف واش النهار ولا الليل، غير الظلام، وكنت غير ناعس في الارض. شداتني الهلوسه ووليت كنهضر غير بوحدي كيف الحمق، وكان حلم وكيطيحوا عليا شي افكار. فكرت في الانتحار. راه اصعب حاجه هي تبقى بوحدك وسط ربعه الحيوط والظلام، ما تعرفش راسك واش الليل ولا النهار، وما عندكش الحريه. وإلا كانت واقع عليك شي حاجة في حياتك كدوز كاملة قدام عينيك. كنت كنغوت في نفسي. هذاك أسوأ تعذيب دوزتو في حياتي. ما عرفتش شنو الهدف من داك الشي، ولكن ديك المرحلة دوزتها صعيبة وبزاف. كنطلب الله يحن عليا خلاص. نو كنطلب الله غير يحلو عليا داك الباب خلاص ونشم شوية د الهواء. نفسي ضيقت عليا لدرجة كنت كنضرب راسي مع الحيط. صافي ما بقيتش قادر نصبر، وما عرفتش شحال دوزت تماك حتى تحل الباب اخيرا. جا لعندي وربط ليا يدي وخرجني من تماك. الضوء عمالية عينيا. شحال وانا كنشوف غير الضبابة، عاد رجعت كنشوف عادي. في ديك الوقيته بقى جارني حتى لقيت راسي في واحد البلاصة ديال الطواليطات. صاحبنا عطاني سطل وشطابة وشيتا، وقال لي غسل هاد البلاصة. انا كان يحسب لي بلي غادي بيا لشي بلاصة باش يقتلوني. ديما الموت هي الاولى كتجيني في بالي. قلت عادي حتى الا جات ماشي مشكل. ما بقيتش كيف كنت. وقعوا لي بزاف د الحوايج اللي بدلوني. المهم بديت كنغسل في دوك الطواليطات، والروايح والوسخ وكل شي مجموع تماك. كنت كنحبس النفس ديالي وكنبدا نغسل، وداك خونا واقف عليا. وإلا نسيت شي حاجه كيعاود يقول لي عاودها من الاول، ولا كيغوت عليا ويبدا يضربني برجليه. المهم ما خرجت من تماك حتى غسلت كل شي. يدي كانت غتقطع عليا، كلشي ولا كيضرني. من بعد ما ساليت خرجت من تماك، وكاع داكشي اللي كنت كندير كانوا كيتحكموا فيا. داوني لواحد البيت، لقيت فيه بلاصه النعاس وواحد السرجم.
صاحبنا عطاني حوايج لبستهم وسدوا عليا الباب. اخر حاجه توقعتها هي هاد الشي. بدلت حوايجي ونعست. وصل الليل وبديت كنطل من داك السرجم اللي كان غير صغير وكان فيه الكرياج. باش نهرب خاصني نقطع داك الحديد. داخل عليا داك الهوا ديال الليل. بديت كنتنفس مزيان وكنفكر خاصني نتبدل من داك طريق الخواف لواحد قلب وحجر. اللي بغى يوقع يوقع. خاصني نثق في راسي وما نخاف من حتى شي حاجه. اللي جا بسم الله مرحبا. رجعت نعست واخا البلاصه كنت معذب فيها شويه ولكن حسن من داك البيت اللي كنت فيه. نعست في شي بلايص فين يبانو هاد البلاصه. نعست حتى لقيت الدقان في الباب. خرجت ومشيت لواحد البلاصه كليت. ملي ساليت داوني لواحد البلاصه اخرى وقالوا لي باش نحول شي حوايج شي حديد وشي صنادق. كانوا شي وحدين تماك معايا كنتعاونوا. المهم داك النهار تفكرت باللي كنت كنخدم في المارشي وليت حاس براسي عبد وخدام تماك. كنت كنحفر ونهز الحجر ونغسل وكندير كلشي. التماره اللي دوزت هنا كثر من التماره اللي دوزت حياتي كامله. ملي كنفيق في الصباح حتى الليل عاد كنمشي نرتاح. ما عنديش الوقت اللي نحك فيه راسي. الا ما كنتي غتنفعهم في والو غادي يعطيوك تخدم ويحرتوا عليك. حسيت براسي كندور في نفس البلاصه. خدمه وتماره وحريت وعذاب. كنخدم تحت الشمس. دوزت مده وبديت كنولف وكاع اللي كانوا في حالي تماك كلشي بدا كيعيا. اللي كان كيطيح كان كيجي واحد خونا يبدا يضرب فيه باش ينوض يكمل الخدمه. كانوا كيمنعوا عليهم الماء والماكله وكاين حتى اللي كيغبروه ما كيبقاش يبان. انا ما عرفتش راسي علاش مازال ما داروا لي حتى شي حاجه وما عرفتش راسي علاش انا تماك وشنو هي هاد البلاصه بالضبط. كنت صابر وغادي على الله وبان لي انا اصغر واحد من بين دوك الناس اللي في حالي. كنت صابر غير حيت ما بغيتش نخلي شي واحد يحط يديه عليا. حتى لواحد النهار كنت كنهز الحجر ونستفو وكان معايا واحد حاس براسو. انا كنت كنهز 3 وهو يلاه كيهز وحده وما كانش حدانا شي واحد. صافي ولفونا حنا من العبيد ولاو كيصيفطونا بلا ما يراقبونا. المهم خدامين وصاحبنا قال لي مالك غير ساكت ما كتهضر مع احد. شوف انت خدم وانا غنحضي الا كان جاي شي واحد لعندنا. قلت ليه خدم على راسك وسكت بركه من التخربيق. الا جا شي واحد غيلقاني خدام. دبر راسك ديك الساعه انت معاهم. جا وقف عليا وقال شوف انت راك خاصك تولي تخدم في بلاصتي ودير كلشي في بلاصتي حيت غادي تولي تابع ديالي. انا وقفت وشفت فيه. قلت ليه كيفاش تابع ديالك شكون تكون انت كاع باش تحكم فيا. ويخرج واحد من دوك الرجال اللي كانوا حاضيننا قال لنا نتوما خدموا ونقصوا عليا من الهضره ولا غادي نجي نتعدى عليكم. صاحبنا قال لي عندك الزهر كون ما بانش هاد خاينه كون ندمتك ونوريك ردال الهضره. انا عقل شنو درتي معايا غادي ندمك على هاد الشي. المهم رد البال ومشى بعد عليا. مشى كيهز في الحجر تاني. من بعد سالينا ورجعنا لبلاصتنا. دازت مده على نفس الروتين حتى لواحد النهار كنا خدامين خارجين على ديك البلاصه وكنا كنعمروا الرمله في الخناشي وكنستفون في الجناب ديال السور. وانا هز خنشه عامره دزت من حدا داك خونا اللي كان كيهددني. وصلت حدا هو يعكلني. طحت في الارض والخنشه من فوقي حيدتها عليا. وجا داك خونا اللي مراقبنا ضربني للظهر بالسلاح. نط انا لداك اللي عكلني ودخلت فيه بواحد ديريكت. الاولى والثانيه جبتوه في الارض بقيت مكمل عليه حتى رجعت لوجهه كله دمايات. جا صاحبنا المراقب وجرني وانا نطلع معاه حتى هو الفم طيحتو تماك. شفتو تاني جاي باغي يضربني حتى هو دخلت فمو حتى كنسمع شي واحد تيرا في السما. كلشي اللي كان في حالي طاحوا للارض ونعسوا بقوه الخوف. انا هزيت يدي وهبطت على ركابيه. صافي كنقول هادي الاخرى ليا عاوتاني حتى جا شي واحد ضربني من اللور. هذيك كانت اخر حاجه عقلت عليها. فقت لقيت الظلام كيحسب ليا جاني العمى حتى شميت ديك الريحه وتفكرت دوك الاجواء. وليت محبوس عاوتاني في داك البيت اللي حطوني فيه في الاول. نفس المشكل دزت منه الظلام وكنبقى بوحدي. ما دوزتش فيه مده طويله حتى حلوا عليا الباب. غادي يديوني لشي بلاصه ويعذبوني ولا يقتلوني. هانيه راني ضارب 2 من رجالهم. عرفت راسي غادي نخرج من تماك. خرجوني وداوني هاد المره بلا ما يربطوا لي يدي
داوني لواحد القنت ما عمرني ما وصلت ليه، كان نقي كلشي مرتب ومصبوغ، العكس ديال فين كنا كنباتو وكنخدمو. كان واحد الباب دخلت منه، لقيت بحال شي بيرو وكانوا بزاف د الكتوبه وشي تماثيل وشي ديكورات بحال الا عايش تماك شي واحد لاباس عليه. انا ديك البلاصه ما كنتش متوقع ندخل ليها، كان واحد الراجل تماك، دقوا عليه قبل ما ندخلو وعطاهم الاذن وانا معاهم، خلاوني معاه وخرجوا. كان داك الراجل كبير في السن، تقريبا عنده شي 50 عام وما زال فيه علامات الشباب والقوه. كان عادي، ما طويل ما قصير، والفورمه ديالو كانت باقا شاده. بقيت واقف حتى جا وقف عليا، قال لي تبارك الله عليك راك صحيح وكتسمع الهضره. شنو سميتك؟ قلت ليه طارق. قال لي سميتك زوينه، عرفتي شنو المعنى ديالها؟ قلت ليه لا. قال لي طارق كتعني زائر الليل. قال لي واش انت مغربي؟ قلت ليه مغربي. قال لي عرفت بلي راك جيتي مع رجالي في الكاميو ودابا وليتي عبد عندنا. قلت ليه فين حنايا؟ قال لي حنا في المغرب. قلت ليه على حنا في المغرب بصح؟ قال لي من دوك الضرابي اللي في لحمك والتصرفات ديالك بان لي بلي راك عانيتي بزاف في هاد البلاد وما كرهتيش تاخد حقك. قلت ليه كيفاش غناخد حقي؟ قال لي حنا واحد المنظمه كنحاربوا الفساد. قلت ليه كيفاش؟ قال لي حنا كناخدو حقنا من دوك كروش الحرام ديال البلاد، العربيه ديال التعراب كنديو ليهم رزقهم كيف ما هما واكليننا في رزقنا. هاد خونا كيهضر كيبان ليا اللكنه ديالو جزائريه، يعني ماشي مغربي. قلت ليه انت ماشي مغربي، علاش باغي تنتقم من كروش حرام ديال المغرب؟ قال لي حيت انا في الاصل مغربي وعشت في الجزائر. قلت ليه يعني حنا دابا في الجزائر ماشي في المغرب؟ قال لي سكتنا وبركه من قوه الفهامات. انا رجالي شافوك ملي كنتي كدابز مع داك الراجل وعجبتيني، كتبان صحيح ويعول عليك الواحد. قلت ليه دابا شنو المطلوب مني؟ قال لي غتولي معانا وغتربح فلوس بزاف. بقيت غير كنشوف فيه، السيد داير فيها محارب الفساد ونشر الاخلاق، هو عاد قتل العصابه اللي كنت معاهم. كنتفكر باللي هو السبب باش ماتوا، كنتعصب واخا هكاك هما كانوا عزاز عليا ودوزت معاهم بزاف من سنين حياتي. شاد الزرع عندي، شنو خاصني ندير دابا؟ الا وافقت يعلم الله شنو غادي يطرا، وإلا ما وافقتش باينه غيقتلني. الحل الوحيد هو نسلكو في هبالو ونشوف شي طريقه باش نهرب.